اليوم يعني متعود فريق الفتح انه بينظموا كل سنتين. نتمنى الله باش انه يبقى ينظموا كل سنه، لانه هو في افاده اللاعبين الشباب اللي عندهم طموح انهم يلعبوا في فريق الفتح كبار، وانهم يكونوا بحال اللاعبين اللي بالنسبة لهم هما des idoles في الفريق الاول. كنحاولوا اننا نجتمعوا بهم باش زعما نعطيهم نصائح، وفي نفس الوقت يتقربوا لهاد اللاعبين هادو اللي كيشوفوهم في الملعب ولا في التلفازه. كيحاول باش انه تكون une famille، وكذلك الطموح ديال اللاعبين الشباب يكبر ويقولوا علاش لا اننا يعني نجتهدوا ونخدموا باش نكونوا بحال هادو ولا احسن من هاد اللاعبين هادو. وكذلك كنعطيو واحد الصورة لفريق الفتح اللي تخلي انه يكون عدد كبير ديال المنخرطين في الفئات العمريه، لان القاعدة خصها تكون كبيرة باش يمكن لنا نستافدوا منها يعني في المستقبل، واننا نكونوا لاعبين. كتعرف بانه la pyramide خصها تكون القاعدة كبيرة بزاف باش يمكن لك في l'élite تاخذ واحد 4 ولا 5 لعابه كل سنتين ولا كل 3 سنوات. يعني في المسار ديال الفريق الفتح اللي معروف انه كان كيلعب باللاعبين ديالو واللي هما يعني دعموا المنتخب الوطني لسنوات طوال. ان شاء الله فريق الفتح يرجع لنفس يعني نفس المنهجيه، وكذلك يكونوا لاعبين ديال الفريق ديال المدرسة ديال الفتح، وكذلك لاعبين اللي يكونوا في المستوى اللي يمكن يدعموا الفريق من خارج يعني فريق الفتح باش يضمن الاستمرارية ديالو والمستقبل ديالو. بالنسبة للفريق الاول، هذه السنة هذه عندنا جوج ديال الاهداف ان شاء الله. الهدف الاول هو اننا نحافظوا على الازدواجيه اللي ما تكون سهله، لانه بحال اللي شاف يعني الجميع هو انه هذه السنة هذه كاين خمسة الفرق اللي كيلعبوا من اجل يعني اللقب، بما في فريق الجمعية السلاويه، فريق المغرب الفاسي، فريق الوداد الرياضي، فريق اتحاد طنجه، وفريق الفتح. donc هذه السنة هذه غادي يكون تنافس يعني اقوى من السنة الفارطه، الشيء اللي خلانا اننا نحاولوا ندعموا الفريق ديالنا بلاعبين يعني في مستوى جيد اللي يمكن لهم يساعدوا الفريق في البطولة وفي البال، مع العلم اننا الهدف الثاني واللي هو اهم لنا هو البال ان شاء الله، باش نحاولوا نعطيو صوره احسن من السنوات الفارطه، ويكون يعني l'objectif ديالنا اقوى من السنة الفارطه. ان شاء الله نلعبوا نصف نهائي ولا نهائي، ولما لا الفوز بالبال، مع العلم ان خصنا ندعموا الفريق في مرحلة البال لاعبين يعني اللي تكون عندهم تجربه ويعطيو واحد ال punch للفريق ديالنا وفي الاماكن اللي كتخصنا ان شاء الله، باش يمكن لنا نضيعوا الفرق اللي يعني عندها امكانيات وميزانيات كبيرة باذن الله. donc هادو هما الاهداف ديال الفريق الفتح. نتمنى من الله باش انه الجمهور يساعد الفريق ديالو ويساهم معاه في انتصاراته، في الفوز بالالقاب وبالحضور ديالو في القاعات، لانه فريق الفتح محتاج الجمهور ديالو. هو جمهور كثير، ولكن يعاب عليه انه كيبقى في يعني وراء الشاشه. خصو يحضر الملعب باش يدعم الفريق ديالو، لانه كنعرف انه فريق الفتح تيلعب المباريات ديالو في الرباط بجمهور قليل، وهذا ما تيساعدوش، لانه ملي كيخرج خارج الميدان ديالو تيلقى جمهور دعم، جمهور ديال الخصم اللي كيخلق عليه شوية ديال يعني المتاعب، لانه كتعرف الجمهور هو يعني داعم اساسي نفسي وقوي للاعبين. نتمنى الله باش اننا حتى حنا نستافدوا من الجمهور ديالنا باش يمكننا نديروا نتائج جيدة ونولفوا نلعبوا في قاعة يعني فيها دعم جماهيري ديالنا. كنشكر عصام على يعني هذه الاستضافة ديالو و Match Press كذلك.